اهلا بكم في حلقه جديده من قناه تكتيكانو وتحليل اليوم عن مباراه القمه الكبيره ما بين ارسنال وليفربول واللي فاز بيها الرز فريق محمد صلاح بنتيجه 3 اهداف مقابل هدف وحيد. هنتعرف مع بعض على مشاكل ارسنال واللي ادت للخساره وشكل الفريقين الدفاعي والهجومي وافكار كلا المدربين يورجن كلوب واوناي امري، وكمان اللي هيشوف الفيديو للاخر هيشوف تحليل 4 اهداف. يلا بينا بسرعه علشان نشوف التفاصيل. ونبدا بتشكيل الفريقين. وليفربول في حراسه المرمى ادريان، خط الدفاع ارنولد، ماتيب، فان دايك، روبرتسون، الوسط فابينو، فينالدام، اندرسون، والهجوم صلاح، فيرمينيو وساديو ماني. اما بالنسبه لارسنال لينو في حراسه المرمى، خط الدفاع نيليس، سقراطس، وديفيد لويز، مونوريال، والوسط الملعب ويلوك، تشاكا، غوندوزي، وداني سيبايوس خلف بيبي واوباميانج. ليفربول بدا بضغط عالي على لاعيبه ارسنال، وهنا زي ما احنا شايفين 3 على 3. سيبايوس هيخطأ في التمرير والكره هتكون عند ساديو ماني اللي كان ممكن يسجل هدف مبكر. وهنا 7 لعيبه من ليفربول في الثلث الاول من ملعب ارسنال. ضغط عالي مميز جدا من لاعبي الليفر كان بيمكنهم انهم بيفوزوا باسترجاع الكره في اسرع وقت ممكن. وهنا زي ما احنا شايفين حتى في الشوط الثاني لاعبي ليفربول بيضغطوا ضغط عالي بيخلوا ارسنال عندهم صعوبه في بناء وصناعه اللعب. وهنا كمان موقف 6 ضد 4. ايضا الليفر كان بيطبق الضغط العكسي لاسترجاع الكره بسرعه بعد فقدانها من لاعبي ارسنال في ملعبه. هنا 5 ضد 4. وهنا ايضا ساديو ماني وصلاح بيضغطوا موقف 2 ضد 1. كمان في الارتداد السريع الليفر كان مميز جدا. هنا 5 من الليفر ضد 1 وهو نيكولا بيبي. هنا ايضا 5 ضد 4 ضغط عالي وعكسي مميز جدا من لاعبي الليفر لمنع ارسنال من بناء الهجمات وقتل هجماتهم المرتده. لذلك لاعبي ارسنال كانوا مجبرين على كرات طوليه، وحتى في الكرات الطوليه كان بتبقى من نصيب فان دايك وماتيب. وهنا ماتيب ورقابه اوباميانج رجل لرجل. وهنا ايضا ماتيب اللي بيتقدم دايما مع اوباميانج حتى في الضغط العالي مع زملائه في ملعب ارسنال. وخلف الكره ليفربول كان بيدافع على حسب وضعيه الكره مع ارسنال. هنا موقف 4-1 4-1. وهنا 4-4-2 بعودة ساديو ماني بجانب زملائه بالوسط. وهنا 4-3-3. اما اثناء امتلاك ليفربول للكرة وبناء الهجمات وصناعة اللعب ما كانش عنده ادنى مشكلة. ليه؟ لانه ارسنال بيدافع ب 4-3-1-2 سيبايوس خلف بيبي واوباميانج، بالتالي بتتوفر مساحات على جانبي الملعب. المساحات دي بتدي حرية كبيرة جدا لهندرسون او ارنولد في الجهة اليمنى وروبرتسون في الجهة اليسرى انهم يعملوا عرضيات ويتقدموا بشكل كبير جدا. هنا هجمة بتوضح الفكرة والشكل. الارسنال لما بيدافع بال4-3-1-2 بيسيب مساحات على جانبي الملعب، خصوصا لما يكون اللعب بيميل لجهه. هنا اللعب بيميل للجهه اليسرى، وبالتالي في مساحات كبيره تظهر في الجهه اليمنى لارسنال امام روبرتسون لليفربول. هنا زي ما احنا شايفين روبرتسون امامه مساحه كبيره وحريه كبيره لانه ساديو ماني ساحب ظهير ايمن ارسنال اللي هو نيليس، وبالتالي هيتقدم روبرتسون علشان يعمل كره عرضيه في ظهر مدافعي ارسنال. وهنا فابينو كان ممكن يسجل هدف مبكر. لذلك استمرار توفر المساحات على جانبي وسط ملعب ارسنال من الجهه اليمنى او من الجهه اليسرى لارسنال ساعد ارنولد وروبرتسون على الوصول كثيرا والقيام بعرضيات من اماكن مرتفعه. هنا ارنولد بيعمل عرضيه واربعه من الليفر داخل ال 18. وهنا ايضا في الشوط الثاني نفس الفكره، روبرتسون بيعمل عرضيه موجود 4 من الليفر داخل ال 18. وهنا 4 حالات ايضا بيوضحوا تمركز ارسنال بطول الملعب بيوفر مساحه كبيره امام ارنولد في الجهه اليمنى وروبرتسون في الجهه اليسرى. لذلك ماتيب او فابينيو كانوا بيمرروا على احد الجانبين، وبالتالي الليفر بيقوم بعده عرضيات. هنا الحاله الاولى، الحاله الثانيه، وهنا الحاله الثالثه، والحاله الرابعه اللي بدأ بيها محمد صلاح هدفه الثاني. لذلك تمركز لاعبي ارسنال بطول الملعب هو اللي ساعد ليفربول على السيطره على الكره معظم اوقات المباراه. حتى في الشوط الثاني لاعبي ارسنال 5 على 5 بالتمركز بطول الملعب، ولكن ارنولد وروبرتسون امامهم المساحه الكبيره. وفي اخر تلت الساعه مش بس المساحات اللي كانت بتظهر على جانبي الملعب، لا كمان بين الخطوط ما بين خط الوسط وخط دفاع ارسنال كانت بتظهر مساحات امام فابينو، محمد صلاح، وساديو ماني. وهنا زي ما احنا شايفين صلاح بيطلب الكره من فيرمينيو، مفيش
فيش اي حد معاه على حدود ال 18. ولما نروح لشكل ارسنال الهجومي، اول فكرة اللعب طولي من وسط الملعب خلف دفاع ليفربول المتقدم. حالة تانية بتوضح نفس الفكرة، ايضا الحالة الثالثة بنفس الشكل. ارسنال في الشوط الاول ما هاجمش بنفس عدد محاولات ليفربول، ولكن ارسنال كان امامه هجمات خطيره جدا كان ممكن يسجل ويبدا بيها تسجيل في المباراه. فرصه اوباميانج بعد تقدم ادريان، وايضا فرصه بيبي. وفي الشوط الثاني الهجمه اللي بتوضح الشكل اللي كان بيعتمد عليه ارسنال في تحوله الهجومي بعد افتكاك الكرة من لاعبي الليفر لما كان بيتقدم هجوميا كان ارنولد وروبرتسون كالعاده بتقدموا بشكل كبير جدا، وبالتالي الليفر لما كان بيخسر الكرة كان بيبقى امامهم مساحات على كل جهه كبيره جدا في الارتداد الدفاعي. المساحات دي كانت بتساعد بيبي من جهه واوباميانج من جهه على مواجهات مباشره مع فان دايك وماتيب، ولكن سرعه لاعبي وسط ليفربول في العوده خلف قلبي الدفاع والاظهره كان بيساعد الليفر على انه يفتك كرات عديده. ولكن في الهجمه دي بالتحديد ارسنال كان خطر جدا، وكان متاح امام اوباميانج انه يسجل هدف اول في الشوط الثاني لصالح فريقه. ارسنال كان بيعاني جدا في بناء الهجمات وصناعه اللعب لعده اسباب. السبب الاول هو ضغط لاعبي ليفربول العالي بكثافه عدديه كتله واحده على حاملي الكره، وايضا غياب همزه الوصل ما بين الوسط والهجوم للاعبي ارسنال، كذلك غياب الدعم الهجومي من لاعبي الوسط بالاضافه للسوبايوس لمين لبيبي من الجهه اليمنى او اوباميانج، وبالتالي كانوا دايما او غالبا بيروحوا بيبي واوباميانج موقف 2 فقط ضد 4 وضد 5 او ضد 6 من لاعبي ليفربول. ولما نروح لتحليل الاهداف، ليفربول تطور جدا في الكرات الثابته اخر موسمين مع يورجن كلوب، وخصوصا الركلات الركنيه. هنا اثناء عرضيه ارنولد زي ما احنا شايفين لاعبي الليفر عاملين زحمه داخل منطقه ال 18، ساديو ماني وفان دايك عليهم 3 أو 4 من دفاع ارسنال، فيرمينيو معاه لاعب ولكن ماتيب جاي حر تماما، وبالتالي كان اصبح موقف 2 ضد 1 بجانب فيرمينيو. هنا الموقف 4 ضد 4، لكن ماتيب حر تماما وهو امامه المساحه، وبالتالي ماتيب قدر يسجل الهدف الاول زي ما احنا شايفين. طبعا بعد ما فان دايك كان بيشغله مدافعين ارسنال خصوصا جوندوزي وسقراطيس. هنا زي ما احنا شايفين تكمله اللقطه في الهدف الاول. والهدف الثاني لليفر بدأ من المساحة واللي بنتكلم عنها دايما متوفرة على جانبي ملعب أرسنال. هنا تمريرة مباشرة من ساديو ماني عند أرنولد اللي بيعمل عرضية بين قلبي دفاع أرسنال، وهنا ديفيد لويز بيشد طبعا محمد صلاح من القميص واخذ ركله الجزاء بعد استقبال تمريره فيرمينيو. محمد صلاح بيسجل ركله الجزاء، قبل ما يسجل كان الحارس لينو اتحرك للجهه اليسرى، وبالتالي محمد صلاح سجل على يمين الحارس زي ما احنا شايفين. وهنا هدف ليفربول الثالث بيوضح اهميه التفاصيل الصغيره. ارنولد اثناء التمرير عند فابينو كان في ضغط عالي من لاعبي ارسنال على لاعبي ليفربول، لكن فابينو وحده هو اللي كان امامه المساحه، وبالتالي كان عنده حريه رؤيه كبيره جدا مع الوقت انه يمرر التمريره عند محمد صلاح زي ما احنا شايفين. وهنا طبعا تواجد 3 ضد 3 من ليفربول ضد لاعبي ارسنال في خط الدفاع. صلاح انطلق امام ديفيد لويس لانه لويس كان عنده انذار فكان خايف يطرد بسبب محمد صلاح، وهنا صلاح بينطلق حتى التسجيل. بالمقابل هدف ارسنال الوحيد اتى بعد ضغط عالي على لاعبي ليفربول. هنا الكرة شتتها ارنولد جت عند جرانيت شاكا مرر الكرة عند اوباميانج مضغط التسلل تماما. ليه؟ لانه ارنولد كان متاخر في العوده، وبالتالي اوباميانج طلب الكرة ودخل لل 18. هنا لاكازيت بيسحب قلبي الدفاع للداخل، بالتالي بتتوفر المساحه للقادم من الخلف لوكاس توريرا دخل 18 وسجل من علامه الجزاء. ولما نروح لاحصائيات المباراه نلاحظ تفوق ليفربول 25 محاوله ضد 9 من ارسنال، كذلك في العرضيات ليفربول عمل 27 عرضيه ضد 13 من ارسنال. وهنا زي ما احنا شايفين تمركز لاعبي ليفربول دايما على جانبي الملعب ارنولد وروبرتسون، اما بالنسبه لارسنال فتمركز لاعبي الوسط هو اللي وفر المساحه على جانبي الملعب.
وهنا زي ما احنا شايفين اعتماد لاعبي الليفر 38% على الجهه اليسرى، 35% هجوميا من الجهه اليمنى. ليه؟ لانه دايما الاطراف لا اهميه كبيره جدا بسبب توفر المساحات من لاعبي ارسنال. ولما نروح لنجوم المباراه فمحمد صلاح من ليفربول وبيبي من ارسنال. في النهايه كان معاكم احمد سيد من قناه تكتيكانو، دمتم في رعايه الله.